مرحبا، أنا عبد الله من إدلب، من سراقب، من سوريا. أنا عمري 32 سنة، وهاي بنتي سلوى. بنتي سلوى عمرها 3 سنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الله قطوف من الهبيل. السلام عليكم، اسمي زهور من ريف حماة الشرقي. أنا عبد القادر الحسين من قرية نحلة. هلا اخوي، الشيء اللي بيخوف اكثر هو ما هو لحظة انفجار القذيفة، لحظة انتظار الموت. يعني قبل ما الطيارة تطلق الصاروخ، لحظة قبل ما تطلق الطيارة الصاروخ، لحظات مرعبة جدا. لا، هي قذيفة. قذيفة. طلعت. كيف ضحك معه؟ قذيفة. هلا بالنسبة لسلوى، أنا هذا الأسلوب استخدمته معاها من تقريبا 2 سنين. كان في أولاد عم يلعبوا بالألعاب النارية، طلع صوت انفجار، فسلوى خافت. يعني عند السلوى خافت، فورا شلت أنا وطلعت على البلكون، خليتها تشوف انه هدول اولاد عم يلعبوا، يعني ما في شيء بيخوف. هلا اخي سلوى شافت في عينها وسمعت فدانا، فاقتنعت انه خلص انه هذا موضوع طبيعي. ضلت مقتنعة لبعد فترة صغيرة، بعدين خلص عرفت انه في شيء اسمه طيران وفي قذايف، ومع ذلك ضل الموضوع عندها مقترن باللعب. يعني صحيح ممكن تخاف او كذا، بس موضوع انه تشوف ردة فعلي هي. انا خفت، اكيد رح تخاف، بس انا ما رح افرجيها انه انا بخاف. النظام ما بس عم يقصف، عم يحتل مناطق. احتلال هاي المناطق يعني تهجير للمدنيين من بيوتهم باتجاه المناطق الحدودية. كنا قاعدين بالهبيت وبأمان الله وما في شيء. صار هالنزوح وصار فرط القصف الهمجي والحملة الشرسة اللي صارت عندنا في ريف إدلب الجنوبي. We can hear the bombing now while I'm talking to you, and the whole city is like earthquake. All the people here in Idlib area are under stress, and they cannot find the way where to go, where to stay, where to find a safe place. بعد ما نقلنا الدفاع المدني من ضيعنا للحدود السورية التركي، فواجهنا كتير صعوبة في المخيمات. كان الوضع مأساوي. ظلينا 3-4 أيام أو أسبوع تحت الزيتون، ما لقينا مكان أو مطرح نتقهوى بيه. والمخيمات يعني جينا لهون ما في شيء، قعدنا يعني تحت الشجر مثل ما بيقولوا، ورجعنا من تحت الشجر. هلا اضطرينا نقعد في خيم، كل 3-4 عائلات 5 عائلات. ومخيم اسم مخيم، لا بيه خبز، لا بيه تدفئة، ما عنا شيء. أنا عندي 6 أولاد، الله وكيلش حفوظات لهم، ما عندي حليب، ما عندي. يعني كل اسم المخيمات ما في مي، ما في صرف صحي، ما في عوازل، ما في تغذية، ما في محل مثلا أدوية مثلا قريب أو شيء. في ناس والله العظيم حقبت خبز ما معها، والتهجيرة ضلت هونيك تحت قصف. تقول لك أنا بموت ما عندي مكان أروح عليه، خيمي ما عندي، وين العالم بدها تروح؟ حسبي الله ونعم الوكيل. وهاي أوضاعي كلها، حالتي تعبانة، حالتي المادية ما في عندي. على الله، كل على الله عايش، من الله معيشنا بس هيك. يعني الله هو اللي معيشنا، والحمد لله على كل حال. ممكن وقت صرت أب صرت أفهم هذا الشيء. يعني بشوف أحيانا خلال تجولي أو هيك إنه الطفل عم ينظر نظرات، بتعرفين إنه أي طفل بيشوف إنه أبوه هو سوبرمان، إنه اللي هو قادر يحل له كل مشاكله، وبالتالي بتلاقي الأب عاجز تماما إنه يلاقي له مكان دافئ وآمن. أنا ما عندي أي تصور لمستقبل بنتي، ويمكن أول مرة بحياتي بحس حالي إني عاجز تماما إني أفكر لمستقبل بنتي، لأنه ما في خيارات.